السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنديرو تصحيح التمارين إدارة الدوال التألفية. إذا غنديرو تلخيص الدوال التألفية، يعني أشنو 3 فقرات اللي يجب على التلاميذ أن يتمكنوا منها. أولا، إذا قلت اف دالة تآلفية ماذا تعني؟ صيغتها، أي دالة لديها صيغة. إذا صيغتها تكتب على شكل f لx تساوي ax زائد b. ماذا يمثل a؟ إذا العدد a يسمى معامل الدالة التآلفية، والعدد b يسمى الأرتوب عند الأصل. العدد ax زائد b، يعني إلا خدينا المعامل ضارب x زائد b العدد معلوم، يسمى صورة x بالدالة التآلفية f. دونك إلا قلنا صورة x بالدالة التآلفية اللي هي f لx، f لx هذاك الرمز كيعني صورة x بالدالة f، وإلا كانت الدالة تآلفية اللي هي المعامل ضارب x زائد b. دونك غننتقلوا للهدف الثاني الهدف الثاني اللي هو تحديد معامل الدالة التآلفية. لتحديد معامل الدالة التآلف لدينا قاعدة تقول f لx1 ناقص f لx2 على x1 ناقص x2، يعني صورة فرق الصورتين على فرق عددين. يعني إلا كان عندكم صورتين معلومين غنديروا لهم عملية الفرق على فرق العددين. كاين واحد الشرط باش تكون هذه القاعدة صحيحة، اللي هي x1 و x1 و x2 مختلفين. يعني لماذا؟ غنلاحظوا المقام هنا عندنا x1 ناقص x2، x1 ناقص x2 خصو في المقام يكون يخالف الصفر. باش يكون يخالف الصفر خصنا دوك العددين المعلومين مختلفين. يعني الا قلتي 1 ناقص 1 غيعطيك الصفر، يعني 1 ناقص 3 أو 5 ناقص 7 مختلفين. إذا الهدف الثالث غنمشيو للتمثيل المبين دالة تآلفية. إذا نربطوها مع الدالة الخطية. التمثيل بصفة عامة هو عبارة عن مستقيم. الخطية المستقيم كيمر من أصل المعلم، التآلفية لا. وفي كلا الحالتين لإنشاء تمثيل نحتاج إلى نقطتين. دونك حنا هضرنا على المعلم، أول حاجة كنديروها هو إنشاء معلم متعامد منظم، والتمثيل مبين دالة تآلفية أو خطية هو عبارة عن مستقيم. هذا المستقيم باش نقوم بالإنشاء ديالو نحتاج إلى نقطتين. شكون هما دوك النقطتين وكيفاش كنحدوهم؟ جينا تطرقنا ليها أن الإكس هو الأفصول اللي كيمثل لنا العدد، والصورة ديالو صورة هذا العدد اللي هي كتمثل لنا الأرتوب. كنحصلوا على النقطة أ ونقطة ب أخرى، بحيث الأفصول يخالف الأفصول ديال النقطة أ باش نلقاو صورة أخرى. غننتقلوا للتمرين والسلسله اللي حطينا لكم في التليجرام التصحيح ديالها. نبداو بالتمرين الاول، تصحيح التمرين. السؤال الاول، اذا اول حاجه شنو المعطى اللي عندنا؟ عاطينا ان هذه الداله عباره عن داله تآلفيه، يعني طبيعتها اذا وصيغتها معرفه اللي هي f لx يساوي 3x زائد 5. السؤال الاول هو خصو يتمكن التلميذ من تحديد صور بعض الأعداد، مثلا f ل1 f ل0 f لناقص 3. ننتقلوا ل f ل1. إلا لاحظنا f ل1 يعني x معلوم اللي هو 1. غنمشيو نرجعوا للصيغة، غنعوضوا x بواحد، غنحصلوا 3 ضارب 1 زائد 5. 3 ضارب 1 خصنا نعطوا الأسبقية للضرب. 3 ضارب 1 غتعطينا 3، 3 زائد 5 غتعطينا 8. f لصفر، 3 في صفر صفر، صفر زائد 5 غتعطينا 5. f لناقص 3 غنعوضو x بناقص 3 اللي غنحصلو على 3 ضارب ناقص 3 زائد 5 تساوي ناقص 4. إذا ضروري نرجعو للصيغة ونعوضو x بالقيمة العدد المعلوم. السؤال الثاني، حدد العدد الذي صورته 14. يعني هنايا سؤال مغاير، يعني شكون عندنا مجهول هنا؟ هو العدد، يعني x مجهول بينما الصورة معلومة.
نغير السؤال، نكتبوا صورة العدد إكس، نعتبروا هذاك العدد المجهول هو إكس، ونقدر نعتبروا إيكغيك زد مهم مجهول. إذا صورة العدد إكس هي 14. هذا التعبير اللغوي غنحاولوا نعبروا عليه بدلالات رياضياتية. ماذا يعني صورة العدد إكس؟ مزيان، هي اف لإكس. إذا اف لإكس هي ندير تساوي 14، غنحصل على متساوية. دونك غنجي نعوض اف لإكس بصيغتها اللي هي 3 إكس زائد 5 تساوي 14. هذيك المتساوية حصلنا على واحد المتساوية تحتوي على مجهول، إذا كتسمى معادلة. غنقوم بحل هذه المعادلة. دونك حلينا المعادلة، حصلنا على إكس تساوي 3. إذا 3 هو العدد الذي صورته 14. ننتقل للتمرين الثاني. اف دالة تآلفية بحيث عطاونا مجموعة من المعلومات، عطانا صورة عددين مختلفين. انتقلوا للسؤال الأول. حدد معامل الدالة التآلفية اف بحيث اف دالة تآلفية. ركزوا عليها مزيان، ضروري نشوف الطبيعة ديال الدالة، هل هي خطية أم هل هي تآلفية. إذا هنا عندنا تآلفية. نحطوا المعطيات، نبداو بالسؤال لنحدد معامل الدالة التآلفية. قبل ما نبداو نحدوا المعامل خصنا نشوفوا الصيغة ديال كيفية تحديد معامل دالة تآلفية. إذا أ يساوي اف لإكس واحد ناقص اف لإكس اثنان على إكس واحد ناقص إكس اثنان، يعني واحد صورة عددين مختلفين. دونك اف لإثنان ناقص اف لأربعة، شنو خصني ندير في المقام؟ اثنان ناقص أربعة. ولا بدينا باف لأربعة ناقص اف لإثنان، خصني ندير في المقام 4 ناقص 2. التطبيق العددي عندنا اف لإثنان تساوي 4، عوضت بالقيمة ديالها، ناقص عملية الطرح اف لأربعة تساوي 10، عوضنا بالقيمة ديالها وحسبنا المقام. 2 ناقص 4 تعطينا ناقص 2. إذا أ تساوي 3. إذا المعامل هذه الدالة التآلفية نقولوا عليها أ يساوي. ننتقلوا للسؤال الثاني. حدد صيغة الدالة التآلفية. إلا قلنا الصيغة هي اف لإكس، خصنا أولا نشوفوا الدالة اف دالة تآلفية. ماذا يعني؟ أن صيغتها تكتب على شكل اف لإكس تساوي أ إكس زائد بي. إذا اش خصو يكون معرف لدينا؟ ماشي نكتبوا هذه ونحبسوا، لا، خصنا نعرفوها. يعني اشنو هو خصو اشنو اللي نحدو؟ خصنا نحدو أ يكون معرف و بي كذلك يكون معرف، يعني نقوم بالتحديد ديالو. اذا او شكون غنسبق؟ واش ا ام بي؟ طبعا غنسبقوا تحديد ا. لدينا ا على حسب السؤال رقم 1 ا يساوي 3. اذا غنرجعوا للصيغه وغنعوضوا ا ب3، ثم غتبقى بي مجهوله. كيفاش غنحدوها؟ لدينا باش نحدد بي يكفي في المعطى نحدو يكون عندنا في المعطيات صورة عدد. إما ناخدو اف لإثنان تساوي 4، أو ناخدو الصورة الأخرى اللي معطية لنا في نص التمرين اللي هي اف لأربعة تساوي 10، وحدة فيهم. إذا غنبدا بهادي، غنختار هادي اف لإثنان تساوي 4. كنستعمل بالصيغة آخر الصيغة اللي منه اف لإكس تساوي 3 إكس زائد بي. اش غندير؟ غنعوض إكس بإثنان. إذا 3 ضارب 2 زائد بي تساوي 4. دونك حصلنا على معادلة المجهول ديالها هو بي. نقوم بالحل المعادلة، نحصل على أن بي تساوي ناقص 2. إذا صيغة الدالة اللي ستكون معرفة اللي هي اف لإكس تساوي 3 إكس زائد ناقص 2. إذا حددنا أ اللي هو 3 السؤال السابق، وفي هذا السؤال حددنا بي اللي هو ناقص 2. اللي كتب اف لإكس تساوي 3 إكس ناقص 2 مباشرة حيد الأقواس، جواب صحيح. يعني اف لإكس تساوي 3 إكس ناقص 2 زائد مع ناقص تعطينا ناقص. السؤال رقم 3. أنشئ التمثيل مبيان الدالة. إذا عندنا الصيغة ديالها. لإنشاء التمثيل مبيان الدالة التآلفية يكفي إيجاد نقطتين مختلفتين من المستقيم الذي يمثلها. يعني خصنا نحدو إحداثية دالتين. نقدر نستعن بالمعطيات، اصلا عطينا اف ل2 تساوي 4 و اف ل4 تساوي 10. نقدر نستعن بهم وندير التمثيل مباشره بلا عاود نرجعوا نحدو الاحداثيات. بات لينا ديك اللي اف 4 تساوي 10، يعني يقدر يكون عندي بزاف ليسباس قليل، يعني لقيت الصوره كبيره بزاف، يمكن لي نعاود نحدد احداثيات نقاط اخرى.
مثلا كيفاش غنحدد هاد الاحداثيات؟ نعتبروا مثلا ناخذوا اكس يساوي ناقص واحد واستعانه بالصيغه. نحسبوا اف لناقص واحد، حصلنا عليها ناقص 5، يعني اكس يساوي ناقص واحد والصوره ديالها تساوي ناقص 5. اذا نعتبر واحد احداثيه النقطه ا تعطينا في الافصول. الافصول هو العدد ناقص واحد والارتوب هي الصوره اللي هي ناقص 5. خصنا نقطه اخرى لان المستقيم يمر من نقطتين. دونك نعتبر مثلا اكس تساوي 2، يعني هاد اكس ماشي نفرضوا عليكم حنا كاساتذه، لا كتختاروه من عندكم يا اخي اختياري. اكس تساوي، اذا ثم نحسب صوره اف ل 2 باستعانه كذلك بالصغر حصلوا 4. اذا احداثيه النقطه الثانيه اللي هي ب 2 4. ثم اخر حاجه خصنا نديروها هو نشئوا النقطتين على المبيان، يعني في معلم. المعلم النقطه ا هي قمنا بالتمثيل ديالها ناقص واحد ناقص 5، والنقطة ب قمنا بالتمثيل ديالها نفصلوا ما بين النقطتين. هذا هو التمثيل المبياني لدالة تآلفية. ونقدروا ناخذ نديروا جدول كما مبين دابا. نديروا اكس صفر، نعطوا الاكس صفر ونستعنوا بالصيغه ونلقاو اف لي صفر كتساوي ناقص 2، ونعطوا الاكس واحد ونحصلوا على الصوره ديالها اللي هي واحد. اذا لقينا احداثيه ا صفر ناقص 2 واحداثيه ب واحد واحد، نقوموا بالتمثيل ديالهم نحصلوا على المستقيم. نحصلوا على نفس المستقيم واخا نغيروا في احداثيه النقط، غير خصكم تنتبهوا كيفاش تحدوا الصور انطلاقا من الصيغه، ما نخطئوش في الحساب. غننتقلوا لاخر تمرين، التمرين رقم 3. اتينا صيغه معرفه جي داله تآلفيه معرفه، يعني الصيغه ديالها هي جي لاكس تساوي 2 اكس زائد 5. السؤال الاول احسب مجموعه من الصور. جي لي صفر ماذا يعني؟ عندي اكس معلوم اللي هو صفر، غنجي نرجع للصيغه وغنعوضوا اكس فيما كان بان لينا هنايا بصفر. 2 ضارب صفر هذه اكس زائد 5، يعني في الصيغه عندنا 2 اكس غتعطينا 5. نعوضوا اكس كذلك في الصيغه بواحد ناقص جذر 2 جذر 7 عفوا، واحد ناقص جذر 7. اذا 2 ضارب نساوش الاقواس، 2 ضارب واحد ناقص جذر 7 زائد 5. بغينا نحسبوا غنديروا النشر، 2 ضارب واحد 2، 2 ناقص 2 جذر 7 زائد 5، ثم نجمعوا 5 مع 2 غتعطينا 7 ناقص 2 جذر 7. اخر حاجه في التبسيط. نفس الطريقه في الجلي ناقص 3، يعني ماشي اشكاليه هنا، اعطيناكم العدد وعندك الصيغه كتعوض داك العدد في الصيغه اللي هو اكس، كتعوض العدد اكس في الصيغه ديالو على حسب قيمه العدد. غننتقلوا للتمثيل المبياني للداله جي. نعاودوا نفس الطريقه للتمثيل، يعني نحوضوا الصيغه نديروا جدول، نعطي الأ صفر ونقلب على الصورة ديالها. جي لي صفر 2 في صفر صفر وديجا حددناها اللي هي 5. نعطي البي ناقص 3 مثلا ونرجع للصيغة، 2 في ناقص 3 ناقص 6 زائد 5 تعطينا ناقص 1. ثم نقوم بالتمثيل النقطتين ونفصلوا بيناتهم. هذا هو التمثيل المبياني. غننتقلوا للسؤال رقم 3. هل التمثيل المبياني يمر من إحداثية النقطة أ؟ هذا هو سؤال جديد. يعني كيفاش غنعرف أن المستقيم اللي كيمثل لنا التمثيل المبياني اللي دالنا يمر من هذيك النقطة؟ باش يكون حنا كنعرفوا العلاقة اكس اش كيمثل لينا و y اش كيمثل لينا بالنسبة للدالة. إذا غناخدو الأفصول اللي هو اكس اللي هو العدد وغنحسبوا الصورة ديالو، يعني جي لي 101. نقوم باستعمال الصيغة طبعا. لدينا الصيغة جي لي اكس تساوي 2 اكس زائد 5، ومنه جي لي 101 حيت حسبناها 2 ضارب 101 زائد 5 عطاتنا 207. كتلاحظوا ان 207 الصورة ديال هذا العدد اكس كيخالف لينا الارتوب اللي عندنا في احداثية النقطة اللي هو 205. اذا باش تكون النقطة هي كتمثل لينا تنتمي للمستقيم اللي كيمثل لنا التمثيل المبياني، رغم ما خصو يكون عندنا الافصول هو العدد والصوره هي الارتوب. حنا لقينا الصوره تخالف الارتوب اللي عندنا في العدد في الاحداثيه النقطه. اذا التمثيل المبياني لا يمر من النقطه ا 101 205.
باش يكون يمر منهم شحال خاصها تكون الإحداثيات؟ خاصها تكون الإحداثيات 101 في الأفصل، ولكن في الأرتب خاص تكون عندنا 207. ننتقل للسؤال رقم 4. حدد العدد الذي صورته 13. هذا السؤال كيتكرر ونفس الطريقة، يعني نعتبر مثلا هذاك العدد هو x و 13 عفوا، صورة العدد x هي 13، وهذا التعبير اللغوي نرمزو ليه بتعبير رياضياتي، يعني الا قلت صورة العدد x يعني هي f ل x تساوي او g ل x تساوي 13. هذه المتساوية غنرجعوها معادلة، يعني نرجع للصيغة ونعوض جي ل إكس بصيغتها اللي هي 2 إكس زائد 5 تساوي 13، ونقوم بحل المعادلة ونحصل على إكس تساوي 4. إذن وبالتالي العدد 4 هو صورة 13، وبالتالي 4 هو العدد الذي صورته 13. هذا تكرار. حدد العدد الذي صورته 13، هذه هي الطريقة ديالو. حاولوا تدربوا مزيان على الطرق. ننتقلوا للسؤال رقم 5. هذا سؤال جديد، يعني الا قلنا السؤال رقم 5 احسب بدون حساب حدد القيمة. كنلاحظوا داك التعبير كيذكرنا بمعامل دالة تآلفية. اذا نعاودوا نديروا التذكير بالمعامل. لدينا يساوي جي ل إكس 1 ناقص جي ل إكس 2 على إكس 1 ناقص إكس 2، ومعامل الدالة التآلفية راه جيجا حددناه اللي كيساوي 2. إذا إلا قلنا جي ل 2009 ناقص جي ل 1430 على 2009 ناقص 1430، هذه راه صيغة معامل دالة تآلفية. إذا مباشرة دون حساب يساوي، هذا التعبير كيساوي يساوي 2. يعني المعامل راه حددناه في السؤال، يعني هنا ما حسبناش، غير بان لينا نفس القاعده ديال تحديد المعامل هي هذيك اللي كاينه عندنا في الصيغه جي 2009 ناقص جي ل 1430 على 2009 ناقص 1430 تساوي اللي هي